زمان لما كنت احب اسمع اغنيه الاطلال لام كلثوم كنت احب اسمعها من حفله فرنسا. ليه بقى؟ عشان ما احسش ان انا لوحدي اللي مش فاهم. في الستينات لما اتغنت الاطلال كان مستوى التعليم يخلي المتعلمين فاهمين معاني كلمات الاغنيه، لكن للاسف دلوقتي احنا بنكتب البوست كله اخطاء املائيه، فكلام الاغنيه بالنسبه لنا دلوقتي محتاج فك شفره. ما علينا، تعالى بقى نحكي اغنية الاطلال اللي هي اقوى واجمل اغنية في القرن العشرين، ونحاول نفهم معانيها ونعرف الست ام كلثوم كانت عايزة تقول ايه. يلا بينا. مساء الفل يا حلوين. ايه بقى معنى كلمة الاطلال؟ بص يا سيدي، عارف انت لما حد يقولك انت خربتها وقعدت على تلها، او الاطلال دي بقى هي تلها. الست ام كلثوم غنت الاطلال سنة 1966 ولحد النهاردة هي اجمل واقوى اغنية عربية، سواء لحن او كلمات او صوت. طبعا دي الست. الملحن هو العبقري رياض السنباطي. ليه بقى عبقري؟ السنباطي حول كلمات الاغنيه مع صوت ام كلثوم للوحه فنيه خالده. اللحن وتوزيع الالات بيسيطر على مشاعرك وتحس كأن الاغنيه دي حكايتك انت. اسمع كده المقدمه الموسيقيه. دي مش مجرد مقدمة موسيقية، دي موسيقى تصويرية للأحداث. أصل الناس دي ما كانتش بتلعب. كاتب القصيدة أو الأغنية الشاعر الدكتور إبراهيم ناجي، وكان معروف عنه بدقة التعبير ودمج العواطف بالخيال والمفردات العميقة، وده باين قوي في أغنيتنا الأطلال. وبيقولوا إنه كتب الأغنية عن قصة حب حقيقية هو عاشها لما سافر للدراسة ورجع لقى حبيبته اتجوزت. تعال بقى نشوف في الأغنية الست كانت عايزة تقول إيه. هنتكلم على لسان الست عشان هي اللي قايلة الأغنية. بداية الحكاية وأولها بتبان في آخرها. إزاي بقى؟ هقول لك يا سيدي. تعالى كده نروح لآخر بيت في الأغنية ونرجع تاني. فإذا أنكر خله وتلاقينا لقاء الغرباء مضى كل إلى غايته لا تقل شئنا. فإن الحظ شاء. الست كانت عايشة قصة حب أسطورية واتفرقت هي وحبيبها بحكم الظروف، لكن هي كان عندها أمل يرجعوا لبعض تاني، لحد ما في يوم قابلت حبيبها صدفة وشافها ومشي وكأنه ما يعرفهاش. وده اللي هي قالته في آخر الأغنية. وفي اللحظة دي أدركت إن الحب انهار وبقى عبارة عن أطلال، فقلبها وجعها وابتدى يلوم عليها، وحست إن قلبها عايز يسألها ويقول لها هو راح فين الحب الكبير. فهي سبقته وبدأت الأغنية وهي بتقول له يا فؤادي لا تسأل أين الهوى. إيه الهبل ده؟ هو في حد بيتكلم مع قلبه؟ ايوه طبعا، وده بيكون حوار صريح مع النفس، وده اتعمل في اغاني كتير، وعلى فكره بتكون اجمل الاغاني اللي حد فيها بيتكلم مع قلب، زي مثلا البوب لما قال واقول له يا قلبي لا نمشي ما نسهرش ما نحلمش، لا وكمان قلبه بيرد عليه يقول لي لا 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 استنى. طب ليه بقى؟ عشان عيونه الحلوه يستاهلوا. وزي برضو لما عبد الحليم حافظ قال سبقني يا قلبي سبقني عالجنة الحلوة سبقني. وعمرو دياب ليه يا قلبي كل يوم بتحب واحدة. وعامر منيب يا قلبي تاني يا هتحب تاني. لا مش بقولك بتبقى اجمل اغاني؟ المهم نرجع للاغنيه. الست خارجه من تحت الانقاض وقاعده تحكي مع قلبها يا فؤادي لا تسأل أين الهوى، وهتبتدي تحكي له لأنه واضح إنه ما كانش في وعيه في أحداث الحكاية. أنا صرحا بتشبه حبيبها بقصر كبير من خيال فهوى. عارف لما توصف حاجة جميلة أو عظيمة فتقول دي حاجة كده وهم، فهو وهم فعلا ووقع واتهدم. اسقني واشرب على أطلالي اسقني واشرب على أطلاله. هات كاسين ويلا نشرب على روح، يعني في صحتك. واروى عني يعني ابقى احكي انت بدالي طالما الدمع روى. يعني بص انا هحكي لك، بس لو لقيت دموعي هي اللي بتحكي ابقى احكي انت بدالي. لا ده كده الموضوع كبير. كيف ذاك الحب امسى خبرا. من الصدمه بتقول له ازاي يا جدع، معقوله الحب الكبير ده راح واصبح مجرد خبر. وحديث من احاديث الجوى. الجوى هو حزن عميق من الشوق والالم، فهي بتقول له معقوله الحب ده بقى مجرد حوار حزين اللي احنا بنحكيه دلوقتي. وخلي بالك البيت ده هو ملخص الاغنيه. لست أنساك وقد أغريتني. وهنا بقى بتكلم حبيبها وبتلومه وبتقول له أنا مش بنساك، بس ده مش ذنبي، يعني أنت كنت أستاذ وعرفت توقعني، أنت اللي أغرتني، شوف بقى أنت أغرتني بإيه. بفم عذب
ينادي بفم عذب المنادات رقيق، يعني انت اتدحلبت وجيت لي عامل فيها حنين. ويد تمتد بيد تمتد نحوي، يعني انت اللي جيت لي انا ما رحتلكش. يد من خلال الموت كيد من خلال الموج مدت لغريق، انت جيت لي وانا بغرق وكنت شايفاك منقذ. وبريق يظمأ السائل وبريق يظمأ الساري له، وهنا بتشبه حبيبها بالنور اللي عطشان ليه حد ماشي في الضلمه. أين في عينيك أين في عينيك زياك البريق، إحساس بالحسرة، راح فين البريق اللي كان بيشع من عينيك. حبيبا زرت يوما أيكه يا حبيبا زرت يوما أيكهن. أيكهن ده المكان الجميل اللي كله ورود، فهي بتقول له أنا رحت المكان اللي احنا كنا بنتقابل فيه. طائر الشوق أغني طائر الشوق أغني ألمي، هنا بتشبه نفسها بطائر الشوق، وطائر الشوق ده معروف بوفائه لأن مراته لو ماتت ما بيتجوزش تاني وبيفضل حزين وبينوح بصوته، والناس بتوع زمان عارفين الطائر ده. وهنا هي بتغني من الألم زي طائر الشوق اللي بينوح من كتر الآلام. لك إبطاء مدل المذل لك إبطاء المذل المنعمي، وهنا هي عايزة تقول له أنا حالي كده وأنت تجني القادر المحتكم وتجني القادر المحتكم، وهنا بتقول له أنت جاني ومتحكم وشوف أنا عاملة إزاي. وحنيني وحنيني لك لك يكوي يكوي أضلعي، بتقول له أنت سايبني وحنيني ليك بيعذبني. الثواني جمرات والثواني جمرات في دمي، الثواني في انتظارك جمرات ونار. طب مستحمله كل ده ازاي يا ست؟ طب ما تمشي. وهنا السنباطي بيتأثر وبيعمل ثورة وبيوصف مشاعر الست بالموسيقى. اعطيني حريتي اطلق يدي. ايه ده انت متأيدة. هنا هي نفسها تمشي. انني اعطيت ما استبقيت شيئا، هي ادت كل حاجة ما بقاش باقي عندها حاجة تديها، الطاقة خلصت. آهي من قيدك أدمى معصمي. المعصم هو المكان اللي بيتحط فيه الكلبشات، القيد اللي رابطها بيه أدمى معصمها. واسمع كده الوجع بصوت الست. قيدك أدمى بالألم جاب دم وما أبقى عليا. وهنا بتسأل طب ليه أسيب القيد ده؟ ليه أبقى عليه وهو مش باقي عليا؟ الله، هو أنت متأيدة ولا حرة؟ طب القيد ده كلبشات ولا حبل ولا إيه؟ احتفاظي بعهودي مع احتفاظي بعهود لم تصنها. ده القيد ده عهود، يعني القيد والقلم ده كله عشان تحتفظي بوعودك مع واحد ما صنهاش. وإلى ما الأسر والدنيا لدي. أيوة صحيح، ليه تبقي أسيرة وانت أصلا حرة؟ هو إيه اللي في حبيبك عشان تستحملي كل ده؟ أين من عيني حبيب أين من عيني، يعني هذا تقول أنا شايفاه كده. ساحر ساحر. ده ساحر لك بقى. فيه عز وجلال فيه عز وجلال وحياء. السحر ده في شخصيته. واثق الخطوة يمشي ملكا واثق الخطوة يمشي ملكا، ده واحد شايف نفسه، بس ده غرور يا ست. ظالم الحسن ظالم الحسن. عارف لما واحد يوصف حبيبته ويقول ده القمر جنبها ولا حاجة، هي بقى شايفة حبيبها كده، الحسن جنبه ولا حاجة. شهي الكبرياء شهي الكبرياء، يعني كمان شايف نفسه. عابق السحر كأنفاس الربا عبق السحر كأنفاس الربا. عبق اللي هو الطيب اللي هي الروايح، السحر طلع عبق يعني ريحته تسحر. كأنفاس الربا، الربا هو جمع ربوة اللي هي الهضبة العالية اللي مليانة نباتات وزهور، فهي تقصد ان حبيبها زي العطر اللي خارج من الطبيعة. ساهم الطرف كأحلام المسا، اللي هو شارد بعينه وكأنه بيحلم، يعني هو مش معاها. أين مني مجلس أنت به. وهنا هي مفتقداه وبتتحسر عليه في المكان اللي كانوا بيتقابلوا فيه، وبتقول له أنت كنت بالنسبة للمكان فتنة تمت سناء وسنة، الجمال والسحر والضياء اللي تم واكتمل. وهنا عايزة تقول له قد إيه هي كانت مبهورة بيه. أنا حب وقلب هائم وأنا حب وقلب هائم. وزي ما وصفته فهي بتوصف نفسها إن هي كانت عبارة عن حب وإن قلبها في حالة هيام. فراش حائر وفراش حائر منك دنا. منك دنا
دنا يعني قرب. طبيعي الفراش بينجذب للرحيق وهو فرحان، لكن في نفس الوقت حيرانة مش حاسة بالأمان. ومن الشوق رسول بيننا، والشوق بيوصل كلامنا من غير ما نقول. ونديم قدم الكأس لنا، وبرضه بتوصف الشوق بالنديم اللي هو الصديق اللي قدم لهم الكاس وخلاهم سكارى. وطبعا مش اي سكارى، لانها بتسأله وبتقول له هل رأى الحب سكارى مثلنا؟ بتشبه حالهم بالسكارى لانهم في حالة نشوة وحب، لكن برضه في حالة ضياع. كان بنينا من خيال حولنا، وهنا بتوضح الجملة اللي قالتها في الأول، كان صرحا من خيال فهوى، وإن الأطلال هي أطلال الخيال اللي بنوه حواليهم. ومشينا في طريق مقمر. تخيل كل المشاعر دي وماشيين في طريق نوره بضوء القمر مقمر، حاجة كده في منتهى الجمال والرومانسية. تسب الفرحة فيه قبلنا، الطريق ده الفرحة بتتنطط فيه قبلنا. وضحكنا ضحكة طفلين معا، وضحكة الطفل اللي هو ضحك صادق وفرحة من القلب. وعدونا فسبقنا ظلنا، وعودنا سبقت حتى ظلنا او خيالنا. الوعود عدت الحدود، وعود مش محسوب. وانتبهنا بعدما زال الرحيق، ادركنا او وعينا لما راح الرحيق وبقينا في الواقع. وافقنا ليت ان لا نفيق، وفوقنا ويا ريتنا ما فوقنا. الكرة اللي هو النوم الهادي، يقظة طاحت بأحلام الكرة، يعني اليقظة دمرت الأحلام الجميلة. وتولى الليل والليل صديق، وعدى الليل اللي فيه الشوق والمشاعر والرفيق. وإذا النور نذير طالع، النور بيحذر، خلي بالك الحكاية بتخلص. وإذا الفجر مطل كالحريق، الفجر طالع بيقضي على الحكاية وبيكتب النهاية. وإذا الدنيا كما نعرفها، لما الفجر طلع وفاقت وشافت الدهشة راحت، هي الدنيا كده واحنا عارفينها. وإذا الأحباب كل في طريق، ما هو في أغلب الحكايات الأحباب بيفترقوا. أيها الساهر تغفو، وهنا بتكلم وتنصح كل حد سهران وعايش الحكاية اللي هي مرت بيها، وبتقول له انت سهران ومش قادر تنام. تذكروا العهد وتصحوا، وبتقول له انت باقي على العهد وانا كنت زيك، بس خلي بالك. وإذا ما التأم جرحه، كل ما جرح يخف وتتعافى جد بالتذكار جرحه، هترجع تاني بحكاية جديدة وجرح جديد. فتعلم كيف تنسى، اتعلم ازاي تنسى، وتعلم كيف تمحو، واتعلم ازاي تسامح. وهنا بتواسي زميلها في الجراح وبتقول له كل شيء بقضاء، ما تزعلش، كل ده مكتوب علينا. ما بأيدينا خلقنا تعساء، الجرح والألم اللي حصل لنا مش بإيدينا، احنا ما كناش عايزين النهاية دي. ربما تجمعنا أقدارنا، ولما القدر يجمعنا تاني بأحبابنا بعدما عز اللقاء، في يوم صدفة بعد ما افترقنا. فإذا أنكر خل خله، فلما تلاقي حبيب عامل نفسه ما يعرفش حبيبه. وتلاقينا لقاء الغرباء، وبيتعاملوا زي الغربة عن بعض. ومضى كل إلى غايته، وكل واحد مشي في طريقه. لا تقل شئنا فإن الحظ شاء، فما تلومش نفسك، هو ده حظك ونصيبك. وبتخلص الأغنية بأقوى قصة فراق. بأكد على نصيحة الست أم كلثوم لأي حد متألم ومجروح بسبب قصة حب، فتعلم كيف تنسى وتعلم كيف تمحو، لأن يا حبيبي كل شيء بقضاء.
ما تنساش بقى تشترك في القناة عشان تشوف الحلقات اللي جاية، أعطني حريتي وبقى اتفرج على الحلقات اللي فاتت. أطلق يدي سلام. أنني أعطيت ما استبقى